شو. ايه مين ملان؟ اهلا امور. كيفك وسيم؟ اهلا لطيف. عرفتني؟ لك ايه لطيف، جاري بالرابع. كيف عرفتني؟ اخي انت جاري بالرابع، خير شو في يا اخي جايب نص الليل؟ بكون عم بزعجك. يا اخي ما عم تزعجني خير. جار صار لي شي ساعتين عم حاول نام بالتخت ما عم يجيني نوم. نعم؟ لك ساعتين عم تحاول تنام بالتخت ما عم يجيك نوم؟ شو؟ نام، جرب نام على الارض. هقول بيمشي الحال؟ بيمشي الحال. جربت النوم على الارض ما مشي حالك. ما مشي حالك؟ شو بدنا نعمل؟ طب خذ شيء، اشرب شيء يا خيي. مثل شو؟ ينسون. بيمشي حال ينسون. ايه بنايمك. في عزبك بينسون؟ بدك ينسون؟ معصب؟ ماني معصب. ليك تفر. تعذبك بالينسون. مش عيبوسني. شريف. انا عم بزعج. ما عم تزعجني يا خيي. لطيف يا خيي، انا لطيف يا خيي، جاري بالرابع مش عم تقدر تنام، ماني معصب. معصب. لا يا خيي. ليك تفكر. يا خيي ايه شو بدك خيي؟ ما مشي حالي. فهمنا ما مشي الحال. في مجال تطلع تهزلي؟ نعم انا بطلع اهزلك؟ يا خيي ما عم تزعجني. تطلع تهزلي؟ لا انا بتهزلك حبيبي، لا خذ حبوب منوم. عندك حبوب؟ ايه عندنا حبوب منوم. اعطيني حبتين. لا خذ الحنجور كله. ايه معصب. لا يا خيي ماني معصب. ليك تفكر. بكون عم بزعج. ما عم تزعجني. اعطيني المرتبان. بكون عم بزعجك يا جار. تفضل. هذا المرتبان. ياسين. اهلا عراب. يا خيي رابع. ايه لطيف. عرفت؟ ايه طبعا لا بتنام على التخت على الارض ما بمشي الحال، يا شو ما بمشي الحال؟ معصب. انا معصب، حبوب بمشي الحال، حبوب ما بمشي الحال. شو هلا بقول لك شو بدك تعمل؟ معصب؟ لا ماني معصب. ليك تفكر. لا كيف عم تزعجني؟ ما مشي حال. ما مشي الحال، ما عم بتنام. والله عندي طريقة حتنام فيها بإذن الله يعني نوما عميقا. بس لكون عم بزعج. لا لا شو عم تزعجني؟ بدي اعذبك. يلا ماشي. لتكون معصب انت عم تقوسني يا جار. لا والله ماني معصب. ليك تفك هيك؟ ايه ولا تتأكد انه مش معصب ولا.